بقصيدة على نفس الموضوع. نفس الموضوع. سمعت ايش كاتب وهلت عينه. وذابت وذبلن ايام سنينها. وسولفت حسرة وهو الله عليها ضاق، وطاحت وما لقت غير يعينها. وفرفحت روحي وهمت لكن نسيت القدر حاجز كان بيني وبينها. وسولف لي عيونها وادري ايش تقول. الفراشة تبين من طحينها. ولا حد يقل لي عليها شلونها، ولا حد يقل لي ايش حكت بعيونها. الله. سولفيت لها على القسمة ونصيب، وسولفت لي شحال اللي يغصبونها. الله. وقمت اقلها العافية تقول لي انت غير. الغصب راحت عافيتها تخونها. الله الله. وقمت اقلها العافية تقول لي انت غير. الغصب راحت عافيتها تخونها. وقمت اقلها يا عوض الله تقول لي بيش. بالله هسه بحبك يعايرونها. بالخذوا منها الهوى وصاحت هواك. بعازة الوشلة نفس يطونها. الله. اسكت بداعة شكو بيا لك شوك. واسكت ويجدح شرار عيونها. وارجع لها بكلمة الله كريم، وترجع تقول صورنا شلونها. الله. وارجع لها بشوق الاخرس للكلام. امنيته ينطق كلمة ويسمعونها. السالفة أكبر من جرح قلبك كبير. الله الله الله. السالفة أكبر من جرح قلبك كبير، ومنه كمل خايف تملونها. الله. القلب كل ساعة يطفح غيظ ويغير، وعليك من الهوى يختنق. ويغير. شو تحسين من تمشين ويغير، شخص ومجاب لك وفرك بدي. الله. الله عليك. الله الله عوض على الله. معلوم يا اخويا معلوم. الله يساعدك والله. عدي. ان شاء الله.